والوحيد اللي كهربائي، le champ électromagnétique هو اللي كيخدمو عمر كامل. نعطيو حقهم من العناية بواحد الكينه من الصباح للصباح والاخرين من الصباح للصباح، كتعرفوها اسبيرين، ولكن ممكن تاخذوها باي forme بغيتو commerciale. خنيشات، je préfère دوك الخنيشات les dérivés ديال اسبيرين، كتعرفوها، بدو فيها la forme صغيرة كاع، غير ديال les bébés كاع. غادي تنوضوا الصباح تبغيو تفطروا، كويس داتاي ولا كويس القهوه، حداه هذيك الخنيشه، ديرها بحالها بحال petit pain، بحالها بحال كاس اتاي، خنيشه هذيك لاسبيرين باش ما تفرغوش معدتكم. حتى الناس اللي عندهم المعده، لانه بيرين اللي 125 ولا غير 250 وحده في النهار ما غدير له حتى مشكل في معدته، surtout الا قطع خنيشات. غادي تاخذوا من كل يعني à vie، كنهضر انه غتاخذوا ديك الخنيشه 40 عام حتى يديموا الامانة امانته، كتحافظوا على le cœur، لان اش كدير هذيك؟ كتجري شوية الدم، تحيد داك le risque ديال 40 عام ديال انه توقع لك جلطة دماغية او جلطة قلبية او جلطة في اي بلاصة. ممكن الجلطه، خصكم تعرفوا، راه ماشي غير في القلب ولا في الراس، راه ممكن دار في الرجل وتبتر ديك الرجل، ممكن بزاف ديال الحوايج. ما نوصلش ديك الجلطه، عافاكم. تيكون le risque، يعني داك الخطر ديال الاصابة بشي جلطة كيضعف. عرفتي بشحال كينقص؟ كينقص ب 70% حتى ل 80%. s'il vous plaît، حاولوا ديروها une habitude. عندك اكثر من 40 عام، ديروا هذيك الكينه ديال اسبيرين في الصباح وتولي عندكم عاده، وما تاخذوش la dose ديال 500 للفوق، خذوا غير des doses اما 250 لتحت ولا 125. خذوها خنيشات وديروها مع دانون ولا ديروها في وسط اتاي ولا ديروها في وسط القهوه، وغادي يكون من المشاكل ديال الجلطة وما يتبعوها. يعني الناس surtout هادشي تنقول لك انا الناس عاديين، اما اللي عنده ال tension ولا اللي عنده الكوليسترول ولا اللي عنده سمين ولا اللي غليظ ولا اللي عنده السكر، راه ماشي خصو يواظب عليها. هذيك خصها تولي عنده شي حاجة بحال شي بغى يصلي الفجر، خصو ياخذ مع هذيك الكينه obligatoire، لانه le risque عنده كيكون كبير باش يدير جلطه.